هذه ندير 400 ألف تقول راني نطلب يا خويا، تقول راني نطلب. هادو ما عندهم عقل ولا هما معوقين؟ ماشي حنا معوقين، هذا ماشي رزق باباهم هذه تاع المسؤولين. هذا المسؤولين من حقهم. انا عندي حق ان طونك جزائري. سي جي ابوندوني بار ما فامي، الدوله هي نورمالمون فاميلتي، هي تدافع عليا. كيفاش نطلب من لي زانديكابي توت هانديكابي كونفوندي؟ فهمت؟ يخرجوا يطلبوا حقهم. فهمت؟ يطلبوا يصوروا رواحهم، يكتبوا، يهضروا، يتوهوا، ماشي با موا يريكلام لوغ دوا. هذا سي لوغ. من ذاك الانسان يخمم على السويسيد تاع هانديكابي هذاك يولي يقول ماذا بيا نموت خير نبقى عايش في هذه دون ان بي كيما هذا. سي اون ديسيبسيون. هذاك هو الفول. الكذب ولات حاجه شغل اون كولتور. انتي الشمعة حاد مدرالك بالقرار، انتي الشمعة حاد مدرالك بالقرار، ويلا درا جرعي في ليلة في ليلة. انتي يا الشمعة. السلام عليكم، اسمي الشيخ محمد. شي هانديكابي ديبي لاج دو 5 ans، واليوم جيت باش نحكي لكم يعني المعاناة تاع الكبيرة تاع لي زانديكابي و بوغ البروبليم تاع لاكسيسيبيليتي. في لي تروطوار هادو ما كاش، ماهوش مخدمين مليح. كاين لي دودا لي يجوا عاليين، نجو نمشوا فيهم نطيحوا، نمشوا مع الطوموبيلات، نمشوا مع لي كاميون، نمشوا. كاين يقال لك ماشي عارف، يقال لك موطو، كاين يقال لك في الطريطوار، يقال لك لا مارشانديز تاعو، يقال لك دي فواتور تاعو يخلوه باش نعمر الشكل. حتى نبعث صاحبي انايا وكان عرام دروج وين تروح. هذا اللي يخدم البوسطه ولا اللي يخدم اللوناف ولا اللي يخدم الطريطوار، هذا وين كان وين راه واش يخمم هذا درام ولا ما يروحوا الدرام هذو. ما خموش فيكم. جامع وما فيش مال. جامع كبيت ربي باش نصلي ما كانش. البارح تدخل كاع تريح الجامع بارد باش نصلي ما كانش ندخل. كان دروج وكان. ومن حقك تروح تصلي. من حقي بيان سور، من حق كل انسان هانديكابي. حنا اوني با دي سيتويان هانديكابي، حنا اوني دي سيتويان، اون في بارتي دو لا سوسيتي هذه. لا نعم. كيفاه كان دي هانديكابي بالك انا شويه نتحرك، كاين دي هانديكابي ما يتحركوش كاع، كاين دي زافوغل ما عندهمش كاع. Je parle de tous les handicapés, malgré je connais un cas d'un handicapé lourd, c'est un tétraplégique. باش يعطوا له لاباي تاعو قالوا له ارواح الولايه. هو ما يقدرش كيف يجيبوه في البلونكار، يجيبوه في الامبيلونس، يجيبوه في الاغراض. اون برانسيب سي دي بيرسون تاع الولايه هما اللي يجوا يتنقلوا بلي موان تاع ليتا وما يشوفوه ويقولوا له الامور تاعو. ماشي كيفاش يقولوا الميت يراعي الحي. نبداو من ابسط شيء، لي تروطوار، لي ساكسي بور لي زونديكابي، لي تاكسيات التاكسيور ما يردوش لي زونديكابي ما على باليش علاه. علاش ما يردوش لي زونديكابي؟ ما يردوش باسكو ينزل ويرفد الشركه تاع لي زونديكابي يديرها في لامار صافي يضيع له الوقت. ما عندوش نروح للسبيطار تاعي للسبيطار تقريبا الطبيب يهبط ليا من الفوق. علاه؟ باسكو ما كاش المستشفى، ما فيهش لاكسي. فوالا المستشفى الاول نبداو ديجا الاول كي نبداو المستشفى ما كاش اكسي. هنا في قليعه. فهمتني؟ تلقى سيرفيس، كاين سيرفيس فيه اكسي وسيرفيس ما فيش. يتعاونوا عليك جماعه يطلعوك للبرمي ولا للدوزيام. معروفه بالمعوقين. ما تلقاش لاكسي. ما عندهاش لاكسي. ما عندهاش لاكسي. عجيبه. ايه عجيبه. نحكي لك ما نهضرلكش على لابوست باش تروح تخلص لازم اعانه من عند الشعب باش يطلعوك تخلص ولا صور. يعني البوسطه ما فيهاش اكسيبيليتي والو. لابيسي ما فيهاش اكسيبيليتي. ني لابيسي ني الطيران ني الولايه ني السبيطار ني لوناف. قول لي واحد النهار قلت لي رحت للوزاره والوزاره فيها لا الوزاره تاع التضامن اسكو فيها اكسيبيليتي؟ ما فيهاش.
صدقني غير الوزاره الوصيه دخلت فيها وزاره التضامن يعني الوزاره تاعكم رحت الوزاره تاعنا رحت ما فيهاش اكسسيبيليتي تاع واحد رحت للمدير العام تاع الشؤون الاجتماعيه والله ما عنده صدقني غير عنده الدرج وطلع وهبطوا باش كيفاش طلعت مع جماعه طلعوك لازم دائما ندي معايا زوج دائما لازم يتبعوني كي يقرأوا رحت ما كون يا با اكسسيبيليتي اولا ما كاش كاع ما كون واش استقبلوك محمد فهد؟ ما استقبلونيش. علاه ما استقبلوكش؟ قال لك عاود ولي وما كونوا. قال لك انت علاه رحت اصلا يعني؟ رحت على المشكل تاع سكنه، مشكل تاع لاكسي، مشكل باش نشكي على تاع الشازرولونت اللي راهي نشوف فيها راهي مهريه كاع. والانسان هانديكابي ما يتزوجش راه ما يديرش المستقبل تاعو. رحت على جال المنحه تاعنا رحت باش نحكي لها على المعاناه تاع لي هانديكابي ما اشاك فوا يقول لنا ما كاش ماشي هنا هذا وين جات هذا وين راحت. ما تشوفش ما كيما قال خونا زبير ما مش هانديكابي ما تشوفش السكرتير جينيرال تاعو ما تشوفش. انا هي كلها وعود يعني. وعود ما كاش مش اولويه تاع هذا. نقول لك على لي زوبيتو تاعنا خويا كاين ادويه والله تروح تشريها بدرهمك باش يدير لك الدواء، والله غتشكك تشريهم باش يدير لك تشكه. هانديكابي راهم يخرجوا برا، كاين دي فام هانديكابي والله ما تشوفهم على العام هما مخبيين في ديارهم. من شاف الى نفس الاسيستون سوسيال مدعمه بلي ما كاينش اسيستونس، ما كاينش يعني واحد يجي يطلع لك محمد ولا يشوف حالتك ولا وين راك حالتك الصحيه ولا حالتك النفسيه ولا راهم يهضروا على الطبيب يعني تاع اللي يتنقل للدار. ما شفناش، انا عندي عامين نسمع فيها انا باش ندير مجرد كلام حبر على ورق. ما كاش يا سي فو توتي فو. هذا طبيبه باش تسيني لا بريزون شارج قالت لي باش يعطوك ان موتوسيكليست قالت لي لازمك يكونوا مقطعين. قلت لها يا ودي انا شي بارابليجي قلت لها كرهيه راه توجور الموتى ومقطعين او ميم طون. قالت لي لا قالت لي جيب لي كرايك مقطعين. وعجبتني المقوله تاع ولد عباس كي قال انا خاطيني قدمت الملف نتاعكم تاع المعوقين لرئيس الجمهوريه و باش يزيد لكم 100% هي كان 300,000 باش توليو 600,000. قال لك زيد لهم 100,000 بزاف عليهم تكفيهم. شكون اللي قال هذا؟ رئيس الجمهوريه. قال انا خاطيني انا قدمت انا عليا قدمت الملف. نقول للمسؤولين نقول لهم اتقوا الله في المعوق. هذا المعوق ماهوش معوق، هو ذوي احتياجات خاصه كما عنده الحق الانسان اللي صحيح عنده الحق في الخدمه، عنده الحق في السكنه، عنده الحق. هو فين عنده الحق باش يعيش برك. هذه البلاد بلادنا كاع نسالوا فيها ونطلبوا في حقنا، ماناش نطلبوا في حاجه اللي من غير الحق تاع الناس. ماناش ناشطين كما يلزم الحال. وعلى ذيك اللي حقروه، على ذيك اللي حضرونا وما جابوا الاعتبار. لو كان نديروا نهار واحد ونديروا ونتلاقاو كاع اللي يقدر، اللي يجيبوا باباه، اللي يجيبوا خوه، اللي يجيبوا صاحبه، اللي يتحرك، نروحوا للوزاره الوصيه. صدقني غير ياخذوا بها اعتبار. نطوها الغيوم مالي ومال سمايا ما قعدت فيه نجوم مالي ومال شمس نطوها الغيوم مالي ومال سمايا ما قعدت فيه نجوم مالي ومال الشمع وضوت لي في ضواه مالي ومال السعد ودي المسؤولين هذو اذا كان هذه بلاد تاعهم ولا تاع باباهم ولا تاع جدودهم ولا يقولوا لنا روحوا في كاش بلاد دون زين اوتر بلانيت باغ اكزومبل ميركور ولا مش عارف انا يورانيوس ولا احنا جزائريين هذا حقنا، هذا حق. راكمش تطلبوا؟ ماناش نطلبوا بيان سير، حنا ماناش موالفين، مانا نطلبوا ومانا موالفين نطلبوا. هذا حقنا، هذه بلادنا. هذه وين نروحوا لتشاد؟ هذه بلادنا لازم يعطونا حقنا. وزيد نحكي على لي زونديكابي، كان لي زونديكابي يا اخي ما يبانوش كاع،
هادو لي زونديكابي مالاد فونتو، لي زونديكابي العاميه مساكن والنساء لي جون في اونديكابي مدفونات، راهم مدفونات في البيوت. يا حبيبي ما يخرجوش كاع. مالي ومال الشمع ما ضوتني في ظلال، مالي ومال السعد ما سبق مليل ايام، مالي ومال الشمع ما ضوتني في ظلال، مالي ومال السعد ما سبق مليل ايام. تمسيد ما فرحني نساني في ليا. هاك تطلع لي يما وهكاك وهكا يا خويا الياس. هاي طلع شوف كيف طلع ليش باش هكاك تعرفوا بلي المستقبل تاع لي زونديكابي هنا ما حتى مستقبل يا اخي. خويا الياس يلا كنت مستقبل بالدرب لا ما كانش خطر واحد ما بيك خويا. والله العظيم ولا حق في وزيد نحكي على واحد الوزيره هذه منية مسلم هذه تقول بلي لانديكابي 400,000 تكفيه ودرنا له التغطيه الاجتماعيه. واش من التغطيه الاجتماعيه؟ وشنو هي؟ انا كي نمرض في الدار يجي لي كاس اسيستونس سوسيال تابع الدوله ولا يجيني كاش واحد تسمى كله كلام كله كذب يعني كاع كذب سي دي مونسونج من 60 ملي راح فرنسا هما يكذبوا ملي راح فرنسا وبقات فرنسا هنا خير بالله ربي كان يداووا القوال ما يكذبوش بارابور على هما بعد الديلات وبعد الديلات الرئاسه الرئاسه كتبت يعني كل كتبت الوالي الشيف دايره اوكين ريبونس غيان دي تو ولا جواب واحد ولا جواب. انا كتبت رساله كتبت للرئاسه كتبت الولايه كتبت البلديه زيد الشيف دايره زيد كاع اسمه وزاره التضامن واسمه تاع السوسيال تاع الديريكتور تاع السوسيال تاع الولايه في تيبازا ولا واحد جاوبك ولا رد واحد ما بي كيما هذا سيت اون ديسيبسيون هذاك هو الفول الكذب ولات حاجه شغل اون كولتور هنا حاشا البعض ولات اون كولتور. وانت راك يعني متدمر من باسكو حياتك شحال في عمرك؟ عندي 47 ans في لاج دو 5 ans وانا نعاني. يعني هذه تجربه يعني واش راك تحس يعني ماهوش تاع عام ولا عامين راهي تقريبا اكثر من 40 سنه يعني من داك واحد يبغي يخرج من الغلاف تاعو يخرج قبل الغلاف تاعو يشوف روحو كيف راه داير يعاودوا لي كيفاش تخرج من الغلاف تاعك يهبل دوكا نصبوا لي كاسيات ولا راني ندير 400,000 تقول راني نطلب يا خويا تقول راني نطلب هادو ما عندهم عقل ولا هما معوقين ماشي حنا معوقين ما هما معوقين ومعوقين خلاص 61 مليون ولا 70 مليون. هادو المسؤولين اللي دايرهم في لابي ان قاعدين غير الضعف يطلعوا يديهم هادو لي زونديكابي يطلعوا يديهم وخلاص ويعطونا 30 مليون. من داك واحد يشهر دجاجه كل شهر يجي دجاجه محمره كل يوم نفوت عليها نعم ليش لابيتادين باش نقي لابلي ما عنديش لابيتادين نطلب لابيتادين باش دير ان بونسمون يقول لك راه شري سبارادرا باش دير بونسمون يقول لك راه شري كومبريس هذا كاع كي تقول لي دير راديو استنى 4 شهور. انا عندي لي زاناليز بنديرهم لي زاناليز تاعي ما كاش قال لك داروا شهر 3 ضرب 3 قال لك الاخرين نديرهم عند بريفي بنديرهم غير لي زاناليز هذيك يطيحوا لك واحد شحال واحد 500,000 ولا ما نعرف شحال. ان شاء الله نطلب من لي زونديكابي توت هانديكابي كونفوندي فهمت يخرجوا يطلبوا حقهم فهمت يطلبوا يصوروا روحهم يكتبوا يهضروا يتوهوا ماشي با موا يريكلام لوغ دروا هذا سي لوغ دروا ils sont pas dans un pays étranger هذا ماشي رزق باباهم هذه تاع المسؤولين هذا المسؤولين من حقهم. انا عندي حق ان طونك جزائري
سي شي ابوندوني بار ما فامي، الدوله هي نورمالمون فاميلتي هي تدافع عليا. من ذاك الانسان يخمم على السويسيد تاع هانديكابي هذاك يولي يقول ماذا بيا نموت خير من نبقى عايش في هذه on dirait qu'on est en train de parler à un mur. C'est vrai qu'on est en train de parler à un mur. Je sais pas, mais parfois on dit que ça va réussir, mais ça réussit pas. On dit peut-être demain il fera beau, mais jamais. Jamais. 40 سنة ما تغير والو. بالعكس الامور من سيء الى اسوء على حسابك. راك تشوف الهانديكاب تاعك بعدا، شوف غدر منا لابارياج ما داروها لي، واسمو لا ريديكاسيون ما داروها لي، انا جيت نمشي هو راه هانديكابي نورمال يحس. مانيش نقول عطيني مليار ولا 100 مليون ولا 70 مليون، عطينا 2 مليون. دوك انا يما عايشه وغادي جو بونس بور لي هانديكابي الاخرين اللي يموتوا لهم يماهم اللي من يقعدوا حسب الكلاب ياكلهم ولا كذا. انا ماذا بيا كنت تدوني للحبس خير، وعلى الاقل من حابسي راه ياكل يشرب راقد التلفزيون عنده باروار، قال لي متزوج يجيبوا له المراه للدار للحبس، يجيبوا له ولاد يشوفهم للحبس، ما غير يكون عنده رابين كابيتال. نقول لك انا لو كان السجن احب الي، لو كان نروح السجن بالك يكون في احسن حال. واش انت؟ عنده الحق، كاين اللي جا سبور الدنيا ومغطي وما يخلص الكرا عنده الحق. وكاين المسخون، كاين اكل ياكل يشرب يقرا يقول بالك دكتوره وما نعرف. تفضل خويا ليش يا خويا يلا خمس يا خويا. السلام عليكم. لك بالفرح انتي الحمد لله. ماكو عندنا بنك ايكيبي كيما اللي هكا في دون لي بي وين كاين الحقوق وين كاين لي دغوا، فهمت؟ تو كي نتكا خويا دياس تنتي متمسم خطره من كلاصيا اكثر من اللي كنا برا. كي دايره الفوار يخرج لك يقول ساكن داخل فريقو على الاقل الدوله اللي كان ندير لها الكليماتيزور، نشعلو الكليماتيزور طفى باش واحد يبدل اللي يبدا يلبس. مزيا كاين الناس الخير والناس الحمد لله يا ربي كما كاش هادو يموتوا. وش ان شاء الله نتمنى ربي يهديهم وتسقم الامور تاع المعوق هذا. الغير زيني له الفرح وانت فانيه بدموعك طيله طيله. بارك الله فيكم تاني كما جيتوا لينا ويعطيكم الصحه. ما فرحني نساني في الايام اللي مضاو عني معاه، خبلني تخمان سقمي دم بيا مقام، بدل حلمي بوهان لا طالب ولا طبيب عالج ليا السقام. نور هاني يا الليل انا عليك عزاز، المبنيين على الخداع حرموا لين وعاز، ما تمناه صار قاموا عليها العراس، من يدهم شربت المرام كاسي تنبع كاس. مالي ومال شمسي غطوها الغيوم، مالي ومال سمايا ما قعدت فيه نجوم، مالي ومال شمسي غطوها الغيوم، مالي ومال سمايا ما قعدت فيه نجوم.